انت مش ضعيف، انت متبرمج. خد بالك من دي كويس. انت مش بتفشل عشان مش قادر، انت بتفشل عشان دماغك اتعلم الفشل. اتعلم يخاف، اتعلم يهرب، اتعلم يقول مش هينفع. كل مرة كنت عايز تبدأ وجالك إحساس إنك مش جاهز، ده مش إحساسك، ده برنامج شغال اتزرع جواك من سنين، يمكن من كلمة، يمكن من موقف، يمكن من حد كسر فيك حاجة. بس اسمع دي بقى، أي حاجة اتعلمتها تقدر تغيرها، وأي فكرة اتزرعت تقدر تقترعها. بس مش هتعرف تعمل ده لو فضلت مصدق إنك ضعيف. انت مش ضعيف، انت بس لسه ما صحتش.